مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. بفيديو اليوم راح اسوي ردة فعل على بعض مقاطع، يعني نشوف ايش صاير بالعالم، تمام؟ وليش الكل صاير عم هز عشان يربح الفلوس، وشو شو في بالموضوع. خلينا نكمل ونشوف، ولا تنسوا قبل ما نبلش لا تنسوا تحطوا like واشتراك وتفعلوا زر الجرس، واكتبوا لي ثلاث اربع كومنتات، وخلينا نبلش. خلينا نبلش بهي. والله العظيم انا بخجل اطلع بالكاميرا واصور و vlog، هي بالشارع عادي وترقط ونار وحبشكلات ونار وهذا. مالي ما فهمت انا شيء من الفيديو. خلينا نشوف فيديو تاني. محمود، توصلوا رسالة لمحمود معك. تمام يا جماعة، كلياتنا ايد واحدة بنوصل رسالة ان شاء الله لمحمود. لمحمود ولا معمود؟ الله، شوف في عنك اكثر من محمود، ولكن معمود هو المميز. معمود هو تابع لفريق بيسان اسماعيل، تمام؟ فبدك معمود ليكون محمود غير هذاك. خلينا نشوف. ربع ساعة يا محمود، إذا ما بتفك الحظر عني حاركة سوريا كلها، وجبت 10 لتر بنزين. استروا حالكم يا جماعة، تخبوا ببيوتكم. ربع ساعة معنا، إذا ما محمود ما فك عليها الحظر بدها تحرق سوريا كلياتها. ها جايبة ما ادري 90 لتر 10 لتورة مي، مي جايبة بنزين، تحرق سوريا كلياتها. انتبهوا على حالكم. 10 لتر بنزين 90,000، بدها تنمحى سوريا كلها. ليش ما بتشتغل؟ الحمد لله ما بقى تشتغل معي، تخيل لو اشتغل كنا الله انحرقنا كلياتنا، تمام؟ تخيل يعني. خلينا نشوف. الله، هاي اللي بدها تحرق سوريا كلياتها. هاي اللي بدها، انت اول شيء بتقدري تحرقي بيت واحد بدل حارة؟ بتقدري تشتغلي بشي شغله هيك مكان صغير نار مشان نشوي؟ حرقت ايدها تتواخص. خلينا نكمل ونشوف غيرها. okay، هذا كاتب لا يغرك وجه البشوش، دائما وقت الجد بتحول الشيطان. خلينا نشوف الشيطان اللي بده يتحول له. عادي عادي لو حرب اثنين بربح. ناسي ما وجعتش يا قلبي قلبي. الله، شوف انه انت تحولت هيك لشيطان، لا انت بس مجرد طلع لك قرون فقط. عن جد اخويه طلع لك قرون، ما تحولت لشيء. اذا بدي اقول لك انه انت تحولت لشيء، لا ما تحولت لشيء، انت فقط طلع لك قرون، قرون طلع. خلينا نكمل. هي عن الموسيقى السورية، تمام؟ السوريين والاردنيين، تمام؟ ما حدا يساوي موسيقى دبك، اخذوها الهنود. بس خلينا نكمل ونشوف شو شلون هي بترقص على الموسيقى. لاحظتوا معي شغله؟ اذا انتو تمام طلعوا هون بالضبط، شوفي سحلية عم تمشي وهي بترقص والبيت وما وضع ايش في؟ يعني السحلية، طيب سحلية يعني تخيلي عزيزي وعزيزاتي المشاهدة وانتم نايمين بأمان الله وفورا بتفيقوا تلاقوا شي شغلة بتم او خلينا نكمل. خلينا نشوف غيرها غيرها. شوف هذا. انا شخصيتين. اسلوبك معي بحدد تعاملي معك. تطنيش وتجاهل. انا شخصيتين، انا اكثر واحد بتشوف مني تطنيش وتجاهل واهمال مع الاشخاص يلي ما بيستاهلوا، واكثر حدا بعطي وبركض مع الناس يلي بحس بصدق محبتهم، واسلوبك معي بحدد تعاملي معك. لا حاطط لك هذا التأثير اشي بخوف. خلينا نشوف له كم comment. مراتك حاطط لك سم في العصير. استغفر الله العظيم. طيب جرب تطنش الانستغرام، صح؟ طنش الانستغرام احسن الك واحسن لنا. طنش الانستغرام. خلينا نشوف هذول الجوز. انا بحبك، انا بحبك، انا يا عم تحكي الحب اختراع ورسالة كرمالي يكون في عندي رسالة. انا بحبك. اللبس كمان الكنزة راحت. تمام، هلا هون مد ايد طاولة بده يشغل من جوال الثاني غنية. خلينا نشوف ايش الغنية بده يشغلها. فهمتوا شيء من الفيديو؟ بحبك بحبك وهي ولا هم عم بتغني مع الغنية. يعني ما حاجكم فزلكة والله العظيم، شوهتوا ام الوضع. ما شبعتوا من التيك توك، ما شبعتوا من البثوث المباشرة. خلص يا اخي حلوا عن. خلينا نشوف هذا الثاني ماذا لو عاد معتذرا. انتو حتى الحب كرهتوني فيه. بعد تبي تعلمني شلون احس؟ بعد كل اللي سويته تبي تعلمني شلون احس بعد؟ اخوية انا بدي اعلمك شلون تحس. حس على دمك، ذوق على حالك، بس هاي نهايتها. حس على دمك وذوق على حالك مشان الله. اللي بده دودي تساوي له اعلان، رح احط لكم رقم الواتساب بالتعليقات. كونوا معي مشان نساوي لكم اعلانات. دودي تساوي لك اعلان، لسنا الوحيدين لكننا الافضل. دودي تساوي لنا الاعلان، لسنا الوحيدين ولكننا الافضل. والله انت قصدك لسنا الوحيدين لكننا يعني انت يعني على اللبس اللي انت لابسه الحجاب عم بيبكي بالزاوية، واللوحه اللي وراكي ما بتستاهلوها، تمام؟ بتمنى تشيلوها، بس يا اما تنقلعي انت تصوري بغير مكان احسن لك، مو مشان شيء، مشان صحتك. خلينا نشوف هي كمان اللي عم تورجينا بالحجاب هي. يا بنت اللذينة، طب الحجاب شو وضعه؟ الحجاب شو وضعه؟ شو وضعه؟ ايش في؟ والله العظيم بس هذا اللي عندي. خلينا نشوف هذا كمان. okay صدق اشبه مايكل جاكسون. خلينا نشوف مايكل جاكسون. حبيبي بتشبه كل شيء الا مايكل جاكسون. خلينا نشوف له تعليقتين كمان ثلاثة. خوية بيكسرها ممكن، ما بنعرف. مايكل كالسون التعليق بنثبتها. مايكل كالسون okay، بس مايكل جاكسون لا، قلت لك من الاول. مين كمان ضل؟ خلينا نشوف هي. يبدو أن اسمي وهذا والله شوفي اسمك منزعج لبعض وانجاز عظيم. لا انت اذا بدك تحبي تسوي انجاز عظيم نظفي حواليك، يعني حواليك وسخ وانت باركه على الوسخ، فنظفي حواليك احسن لك. انجاز عظيم اذا بتسوي بتشيلي الوسخ اللي قدامك وتشيلي حالك كمان، لان انت اوسخ من الوسخ. خلينا نشوف غيره. هل يتعدى الحدود؟ تعدى الحدود. يعني بس شوفوا لي وقفتها، تمام؟ يعني بتحس شي هيبة وشي فخم هي، تمام؟ بس لو اذا ما حدا بده يتعدى الحدود بتمنى، ها بتمنى منك، ها يعني حرفيا اذا انا بدي احسب حساب ما بحسب حساب لجوزها، بحسب حساب لهي. يعني تخيل هي تشوفني بالشارع، انت اللي سويت علي فيديوهات يا ابن تنزل فيني بشحاطه معلم، ضرب لك سرعة 320 اسرع من سيارة، تمام؟ 320 على السريع عم بحكي لانه البطارية الكاميرا قربت تخلص، تمام؟ خلينا نكمل. بس تنبيه، خيطي بنطلون جوزك والجرابات مع العلاقة. خلينا نشوف اللي بعده. من حضور يخافون من اللي بعده. ماشية في الغابة طلع لي أسد، قلت له إيه يا أسد ليه ما كلتنيش؟ قال لي هو في أسد ياكل أسد زيه؟ شوفي هاي الصوت اللي طلعتيه، هاي ما هي أسد، هذا خنزير، تمام؟ اما الأسد ليه ما أكلك؟ أكيد إنه قرف، يعني قرف من الشوفة، إيش بده ياكل؟ تمام؟ إن شاء الله وصلك الفكرة. على السريع يا جماعة نشوف اللي بعده قبل ما يفصل الكاميرا، تمام؟ لأنه لسه في عندنا تصوير ثاني. بكرهك كثير. على اساس انا اللي تمام، هدول عم يقلدوا نورمال تبع 2017، مو هلا. خلينا نكمل. بحبك يعني. شو انت بلوتي يا بنت؟ يعني حلك اياها ثاني مرة، انا بلوتك. اقنعني، طيب رح تقنعني تبكي. لو رحتي بتضل بقلبي وبعيوني كمان وعشرتي. يا جماعة هي ما هي اختها؟ والله شوف يعني كأنه إن هي اختها. والله اختك تحضنها وتعمل شكلات. خلينا نشوف اللي بعده. عملت مقلب في مابا. سبحان الله، ايش هالمقلب العظيم اللي صار ما بعرف. بتمنى قمر الصناعي يقفلوا الانترنت بالمصر. اقسم بالله في عندك مصريين تمام محتواهم بجننوا، مثل عندك اسلام افرو وغيره وغيراته، وعندك اللي مثل هدول بشوهوا اسم مصر. تمام، مع احترامي لاخواننا المصريين والمصر كلها، هدول طلعوا من ال social media. نشوف اللي بعدها. كيفكم؟ شو اخباركم؟ في عالم عم تحكي علي على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. حالها محور الكون وهي بالحقيقة. بدكم تسكتوا ولا اجي انا سكتكم؟ ديروا بالكم. يا جماعة بدها تجي هي تسكتنا، ها تسكتنا. ديروا بالكم، ما تحطوا لي like واشتراك و subscribe وحبشكلات، يعني ديروا بالكم. اللي بعدها تمام، هذا كاتب مين كان موجود بالحفلة امبارح. تمام، خلينا نشوف غنيته وصوته اللي عم بقلد شامي وما بيطلع منه شيء. Yağıyor üzerime insafsız yağmur. Derdini dök bir daha doldur. Sen keyfini çal, ben huzursuzum. Ah, kaderi doldur yak. Vur cehrime yansın. Yandıkça hatırlatsın sana derini, sebebini anla. لا يا جماعة، اخذ الدور وانا سنة يعني هو كل شيء، هو المطرب المشهور، يعني اخذ الدور نظامي. تمام، ما بقى بدنا نكملها حاجته، بس خلينا نشوف التعليقات. اول واحد كاتب ما كان في حدا بالحفله غير انت والكراسي، صح. ثاني وحده تركيه كاتبه لطفا سوس، يعني ارجوك اصمت، ارجوك اسكت، ارجوك كل سكر تمك، الموهبه ما لك. نشوف اللي بعده على السريع على السريع، يلا يلا بس ضل عنا هي. تلك هي قوتي اني لا ابالي بها. هاي اكثر اشي يعني حاولت ما اسوي اشي، تمام، هاي اكثر اشي استفزتني، يعني منظر بدها ترجع حاجة يا جماعة. لهون بكون خلصنا الفيديو، تمام، بتمنى انه يعجبكم، واقسم بالله انه هالفيديو بعرف انه ما راح يطلع حلو وعم بحكي على السريع، ولكن انا قبل هاي الفيديو صورت فيديو، تمام، ولكن ما بعرف بعد ما خلصت وكل شيء وعلى 24 طلع الكاميرا ما عم بسجل، فاسف، تمام، وتحملونا بهالفيديو لانه الفيديو الثاني راح ينزل، بس اشحن الكاميرا رح نسوي فيديو ثاني، تمام. فقبل ما نقفل الفيديو لا تنسوا تحطوا like واشتراك وتفعلوا زر الجرس واكتبوا لنا كل واحد 3 4 تعليقات، ويلا سلام.